السلام عليكم. شابة رائعة جدا ومثقفة لقد وقعت في هذا الفخ الخطير والغريب جدا. في القصة التالية سوف نقوم بحكي عليكم قصة وقعت في عز شبابها. شابة رائعة وآية في الجمال كانت تدرس العلم الحيوانات. في أحد الأيام قال لهم المدرس: يجب عليكم كتابة مقالاتنا حول علم الحيوانات والثورة. فاختارت هذه الفتيات من بين تلك الفتيات اختارت هذه الفتاة الثورة، لأنها تعلم بوجود أحد الحدائق في جامعها بالقرب منهم. كانت رائعة جدا. في ذلك الحوض أو ذلك الحظيرة كانت عدة حيوانات، من بينها ثور ذو بنية جسدية قوية جدا وشكل رائع، كان يأكل ما طاب وما لذ له من الأكل والشراب. هذه الفتاة جاءت في اليوم الأول وهي تكتب، وذلك الثور يلاحظ اهتمامها بالكتابة، فغفت قليلا وشب حريق في جانبها، ولم هذا الثور وأطفأ النار وأنقذ حياتها. منذ ذلك اليوم قالت: وجدت فيه شيئا لم أجده في البشر ولن أتخلى عنه.